السلام عليكم. دائما في امتحان في ليكزامان ناسيونال دو فان داني سيسيون دو جوان 2019. المهم، اول حاجه الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. ابوناو معنا في لاشين، ابوناو معنا في لاشين، لان راه ما كاينش، راه بنادم، راه شحال دابا، راه شحال ديال الفي طالعه 900 ديال الفي، ولا اني بنادم ما كيتابوناش. هذا واحد البروبليم اخر. الله يجازيكم بخير. يعني كتشوفوا واحد الشخص اللي كيدير مجهوده باش ان بنادم يستافد، يعني ما فيها باس انني ندعمو بواحد ابوني، غنبرك على ابوني وغن ماشي شي حاجه اللي ما طلبناش منكم، شي حاجه اللي هي مهم. ما عليناش، على بركه الله نبداو في لابارتي الثانيه من البيطون ارمي. كنا شفنا في لي فيديو السابقين، راه واحد الفيديو، الفيديو لابارتي واحد ديال البيطون ارمي ديال البوطو، راه يلاه جاي في اليوتيوب. ما عليناش، راه شفنا في لي فيديوهات السابقين اللي هما 5 ديال الفيديوهات. البيطون ارمي ديال هاد الامتحان هذا ديال لابارتي ديال البوطو. دابا غنشوفوا لابارتي ديال السوميل. قبل ما ندخلوا لابارتي ديال السوميل، كنقول لكم الله يجازيكم بخير، ابوناو معنا، جيم الباج، جيم لاشين، وبارطاجيو كاع في كاع لي جروب اللي عندكم نتوما في الفيسبوك ولا في الواتساب مع الدراري صحابكم، مع لي زامي ديالكم، كاع اللي عندهم هاد الدومين هذا، وباش يستافدوا وتعم الفائده. الله يجازيكم بخير. ما ليناش، نبداو على بركه الله. شفنا السؤال الاول اللي كانت عليه 4 نقاط، 5-1. شفنا السؤال جوج اللي كانت عليه 4 نقاط. دابا غنشوفوا السؤال 3 اللي تا هو 5-3، اللي تا هو عليه 4 ديال النقاط. ما عليناش. السؤال 5-3 هو هذا، كيقول لك ديتيرميني لي ديمونسيون دو سوميل اون بلون اي اون اليفاسيون. يعني قال لك خرج ليا لي ديمونسيون ديال السوميل، يعني لي ديمونسيون ديال السوميل بحال لي ديمونسيون ديال البوطو. يعني ملي تنقولوا لي ديمونسيون، راه هو الطول ديال هاد السوميله، والعرض ديال السوميل ديال هاد السوميله، والارتفاع ديال هاد السوميله. باش نخرج الطول والعرض ديالها والارتفاع ديالها، خاصني واحد العلاقات. المهم ساهلين علينا، عاطينك الامتحان عاطينك لو دياغرام، لورغانيغرام ديال السوميله. هو هذا لورغانيغرام دو سوميل. يعني راه معطيك، تعطيك لي لورغانيغرام، وكيسهل عليك القضيه وكيسهل عليك الخدمه. باش غنخدم، باش نخرج هذا السؤال اللي هو 5-3 لي ديمونسيونمون، يعني باش نخرج الطول والعرض والارتفاع ديال هذه السوميله، غنحتاج ما نحتاجش بزاف. راه غنحتاج من هذا الاورغانيغرام غناخذ منه غير 3 ديال العلاقات. اول حاجه انا خدام سوميل ايزولي، ماشي في سوميل، ماشي في سوميل كونتيني. شنو غناخذ هاد العلاقه هادي. يعني باش تعرفوا هاد الجهه هادي، هاد الجهه هادي راه خاصه بسوميل ايزولي، كتبقى هابط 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 حتى لتحت، نتبع الاورغانيغرام. وهاد الجهه هادي خاصه بسوميل كونتيني، كتبقى متبعه حتى الاخر. يعني الا كنتي خدام في سوميل كونتينيو غتبقى متبع هاد الجهه هادي، الا كنتي خدام في سوميل ايزولي غتبقى تابع هاد الجهه هادي. ما عليناش، حنا خدامين في سوميل ايزولي، اللي فيها واحد البوطو اللي كنا دابا خدمنا الطول، اللي كنا خدمناه قبل. هذه سوميله فيها واحد البوطو، يعني شنا الحديد، خرجنا الحديد ديال البوطو اللي فات السوميله، باقي لنا الحديد ديال السوميله. ما عليناش. اول حاجه كتاخذوا، اول علاقه اللي غتاخذوا هي هاد العلاقه هادي. وثاني حاجه اللي غتاخذوا هاد العلاقه هادي. هاد العلاقه باش شنو غنخرجوا بها؟ غنخرجوا بها بي و ا. شنو كتعني هاد بي كروند بي وهاد كروند ا وكروند ا؟ شنو كتعني؟ يعني الطول ديال السوميله هو ا، والعرض ديال السوميله هو بي. يعني انا باش نخرج الطول والعرض خصني نستعمل هاد العلاقه، ياك؟ هادي اول حاجه. ثاني حاجه لا هوتور. هادي اش، هاد العلاقه الثانيه كتعني لا هوتور، يعني لا هوتور ديال السوميله. باش نخرج لا هوتور ديال السوميله خصني نخدم بهاد العلاقه هادي. اول حاجه الا مش غنخدموها بجوج، بهاد جوج العلاقات، ولكن علاقه غتدخلنا في علاقه. انا نقول لكم كيفاش. يعني الا مشينا بغينا نخدموا هاد ا، يعني غنديروا ا اكبر من او تساوي الراسينغ ديال اس فوا ا فوا بتي ا على بتي بي. دابا غتقول لي شنو هي هاد اس، وشنو هي هاد بتي ا، وشنو هي هاد بتي بي، شنو كيعنيو؟ هاد اس هادي نخليوها من بعد. هاد ا بتي ا على بتي بي، راه ا كتعني هو العرض ديال البوطو والطول ديال البوطو، هما اللي كنا خرجنا في لابارتي ديال البوطو.
يعني لابارتي الاولى في لي فيديوهات السابقين. شوفوا لي فيديو السابقين باش تعرفوا هاد بتي ا وهاد بتي بي منين جايين. ما عليناش، هاد بتي ا هي 0.25 كنا شفناها، وهاد بتي بي ديال البوطو هي 0.35 كنستعملوه. وهاد اس شنو كتعني اس؟ هاد اس هي هادي، هاد اس هي هادي كنخرجوها بهاد العلاقه ديالها. هادي هي العلاقه ديال اس، تتساوي غران جي بلس كي مقسومه على سيغما ادمينيسيبل. شنو كنعنيو هاد جي وهاد كيو؟ شنو كنعنيو بهم؟ هاد جي كتعني لي شارج بيرمانون، وهاد كيو كتعني لي شارج ديكسبلوطاسيون. يعني معطيين لك في ليكزيرسيس. ها هو ليكزيرسيس اللي بغينا نشوفوه. ها هي جي غراند جي وها هي غراند كي، يعني معطيين لك بجوج. يعني معطيه لك هذه 500 كيلو نيوتن وهذه 300 كيلو نيوتن، وبقات لينا سيغما ادمينيسيبل. شنو هي؟ فين هي سيغما ادمينيسيبل؟ ها هي سيغما ا دي ام، يعني كتعني سيغما ادمينيسيبل. شنو كتعني؟ ها هي فين؟ ها هما معاطينها لك لا كونترينت ادمينيسيبل. ها هي لا كونترينت ادمينيسيبل، لا كونترينت ادمينيسيبل دو سول اي، يعني كتساوي 5 بار. ها هي عاطينها لك كتساوي 5 بار. دابا غاديين معايا في الخط، غنمشي معاكم انا نقطه واحد الشرح اللي هو طايح مره باش تفهموا نتوما شنو كاين. اول حاجه خصها تكون في راسي هي غير واحد التحويل واحد، هي واحد التحويل واحد بسيط اللي هو 1 بار كيساوي 0.1 ميجا باسكال. هذا هو التحويل البسيط اللي غتبقاو شادين ليا في راسكم. علاش انا نقول لكم علاش؟ لان هنا في ليكزيرسيس كيعطيها لك سيغما ادمينيسيبل، كيعطيها لك بالبار، وانت خصك تحولها للميجا باسكال. كيفاش غتحولها للميجا باسكال؟ راه عطيتكم هذيك العلاقه، هي 1 بار كتساوي 0.5 ميجا باسكال. يعني 1 بار كتساوي 0.1 ميجا باسكال، وحنا عندنا 5 بار، يعني 5 بار اللي عندنا في الامتحان. ها هي منين جبتها؟ ها هي. يعني انا 5 بار لا بغيتي نحولها للميجا باسكال شحال غتساوي ليا؟ ساهله، 1 بار ساوى ليا 0.1. 5 ميجا 5 بار باش نعرفها شحال غتساوي بالميجا باسكال غنضربها في 0.1، غتساوي ليا 0.5 ميجا باسكال. واش فهمتوني حتى لهاد النقطه؟ وخذوا لي هاد التحويل اللي درت، خذوه وفي غتحطوه. هذه راه كتساوي سيغما ادمينيسيبل ا دي ام، راه هي هذه. ها هي سيغما ا دي ام. غتحطوها في هذا المقام، شنو غتحطوا 0.5 ميجا باسكال. انا غنمشي باش نفهمكم مزيان. ها هي اس، درت هاد العلاقه اللي عندي في الاورغانيغرام ديال الامتحان. ها هي اس كتساوي جي بلس كيو على سيغما ادمينيسيبل. ها هي درتها هنا. شنو عوضت جي غروند جي هي 500، هي 500 كيلو نيوتن. ما ندير حتى شي حاجه اللي هي ما مفهوماش. ها كلشي قدامي. ها جي كتساوي 500 كيلو نيوتن، عوضتها هنايا، عوضتها في العلاقه ديالها. غروند كي هي 300 كيلو نيوتن. ها هي عندي 300 كيلو نيوتن، ها هي 300 عوضتها هنايا. وهاد سيغما ادمينيسيبل قلنا لكم ها هي معطيه لينا في التمرين هي 5 بار، عوضتها ب5. ها هي 5 بار. وليني دابا خصني التحويلات، دابا هادشي كامل خصني نحولو. اول حاجه غنحول المقام من الكيلو نيوتن للميغا نيوتن. يعني ها هو يعني معطي ليا بالكيلو نيوتن. هاد 500 بكيلو نيوتن غنحولها للميغا نيوتن، وهاد 300 كيلو نيوتن غنحولها للميغا نيوتن. باش نحول من الكيلو نيوتن للميغا نيوتن كنضرب في 10 أس ناقص 3، يعني كنشد هاد 500 زائد 300 اللي هي 800، و800 كنضربها في 10 أس ناقص 3 اللي هي 0.8. وهاد 5 بار قلت لكم كيفاش كديروا التحويل ديالها. 5 بار كتساوي 0.5 ميجا باسكال اللي هي 0.5 ميجا باسكال. فهمتوني دابا كيفاش؟ يعني المقام حولته للميجا باسكال والبسط حولته للميغا نيوتن، يعني هي 0.8 على 0.5 اللي هي 1.6.
1.6 اللي هي اس. انا دابا عرفت اس شحال كتساوي 1.6. شنو كندير؟ كنمشي كنشد العلاقه اللي درت اللي هي ديال الطول والعرض ديال ا و بي، وكنعوض اس بالقيمه ديالها وسط الجذر هنا، وكنعوض اس هنايا حتى هي وسط الجذر، وكنعوض بتي بي اللي هي 0.35 وبتي ا اللي هي 0.25، وكذلك كنعوض هنا ا بتي ا اللي هي 0.25 وبتي بي اللي هي 0.35، وكنخرج الطول والعرض ديال السميله. وبالتالي ها انتم ما درت والو، 1.6 اللي هي اس ها هي كنت خرجتها عوضتها هنا 0.35 على 0.25 1.6 في 0.25 على 0.35 لقيت بانها اكبر من او تساوي. ما تنساوش بان عندي الرمز هو اكبر من او تساوي، يعني من يخرج لك الخارج 1.49 دير اكبر من او تساوي، يعني دائما سير بالخمسه، دائما ماجوري بالخمسه. بحال مثلا الا خرجت لك 1.40 دير هي 1.45، الا خرجت لك 1.50 دير هي 1.55، الا خرجت لك 1.60 دير هي 1.65. انا خرجت لي 1.49 درت هي 1.50. هذا هو الطول ديال السميله متر و50. بالنسبه للعرض ديال السميله خرجت لي هنا عاوتاني كبر من او تساوي 1.06 اللي هي 1.10. ها هي متر، يعني 1.10 متر ديال العرض ديال السميله. انا دابا لقيت الطول والعرض ياك، لقيت الطول والعرض. شنو باقي لي؟ باقي لي لا هوتور ديال السميله، الارتفاع ديال السميله. باش نخرج الارتفاع لا هوتور ها هما عاطينك باش تخرجوا بهذه العلاقه هذه في الاورغانيغرام، بهذه العلاقه اش كتساوي دي ناقص 0.05. دابا هاد 0.05 راه معروفه، غنوريها لكم ديالاش، وهاد دي غنوريها لكم ديالاش. يعني غتمشيو معايا للرسم ديال السميله. دي كتعني من الحديد حتى للراس ديال السميله، حتى للراس ديال لاوتور حتى لهنا، هذه هي كتعني دي. واش هي من الراس ديال السميله التحتاني، النيفو التحتاني مره ديال السميله حتى للفوق، حتى النيفو الفوقاني. هذه هي الاش، يعني الارتفاع ديال السميله كامل. وهنا دي كتعني من الحديد اللي وسط السميله حتى للنيفو ديال السميله الفوقاني. فهمتوني دابا كيفاش؟ دابا و 0.05 كتعني هي ديك 5 سنتيم اللي بقات ليا ما بين الحديد اللي بقات ليا هنا لتحت، كتبقى 0.05 اللي هي ديال لونغوباج، يعني ما بين الحديد والبيطون. يعني ضروري خص يدخل ليا البيطون ب5 سنتيم هنايا ما بين الحديد والبيطون. فهمتوني دابا كيفاش؟ هي كتعني 0.05. يعني انا باش نلقى دي كنزيد عليه 0.05 باش نلقى اش، يعني لاوتور كامل ديال السميله. فهمتوني؟ كنزيد ديك 0.05 اللي هي ديال لونروباج باش نخرج لاوتور ديال السميله كامل. لحد الان راكم نتوما فاهميني مزيان، ما عليناش. دابا باش نخرج هاد دي عنده واحد العلاقه ديالو، ها هي العلاقه اللي كنخدم بها باش نخرج دي. دي كيقول لك كبر من او تساوي، راه معطيه الاورغانيغرام راه معطي تعطيك في الامتحان. ما عليناش. دي كبر من او تساوي السب، يعني كتعني هاد السب كتعني الكبيره في هادو بجوج، يعني منين نحسب هادي ونحسب هادي الكبيره فيهم هي اللي غناخذها. دابا فاهميني؟ وكل شيء راه معروف. هاد كروند ا راه هي اللي حسبتي هنايا، كتعني هي هادي اللي حسبتي، وهاد بتي ا هي اللي دخلتي هنا، هي 0.25 ديال البوطو. وهاد 4 صافي راه كدير 4، راه معروفه 4 شنو هي عدد. وهاد كروند بي هي العرض ديال، هي الطول ديال السميله ولا العرض ديالو هو اللي خرجتيه هنايا، كتعوضوا هنايا. وهاد بتي بي هو العرض ديال البوطو اللي لاصق في السميله اللي هو 0.35. وكنعوض كل حاجه بالقيمه ديالها بحال اللي درت هنايا تماما. كروند ناقص هاد كروند خرجت ليا هي متر 10 اللي كنت خرجت، وهاد بتي هي 0.25. عوضت كل حاجه بالقيمه ديالها. كروند بي 1.50 ناقص 0.35 على 4 وبالتالي كنخرج هذا شحال خرج ليا هو 0.2125 وهنايا 0.2875. فين هو الكبير في هادو؟ هو 0.28 ولا 0.21؟ يعني 0.28 هو الكبير، يعني غناخذ هذا اللي غناخذه
ولكن كيقول لك دي كبر من او يساوي، يعني راه كبر من او يساوي هذا العدد، ماشي صغر منه ولا فهمتي. يعني غناخذ شي حاجه كبر. وقلت لكم كيما كناخذ مثلا غنضرب عليها جوج الاعداد اللي غناخذ غير جوج الاعداد ورا الفاصله، وغناخذ كيما قلت لكم كنماجيريو بالخمسه. مثلا اللي خرج لك 0.27 كدير 0.30، ولا خرج لك 0.35 كدير 0.40، ولا خرج لك 0.40 كدير 0.45. يعني ها هو خرج لك الدي. انا جاي خرج يعني الدي خرج لك هو 0.30. ها انا خرج دي 0.30 سنتيم. يعني مادام انني عرفت الدي شنو عرفت الدي، راه ما بقى لي والو باش نعرف اش. يعني نزيد 5 سنتيم ديال لوروباج وغنعرف اش. راه هو هاد العلاقه هادي اللي معطيه لكم في الاورغانيغرام. يعني درتي الدي خرجتيه اللي هو 0.30 30 سنتيم، 0.30 عاد تزيدها 0.05 غتولي هي 0.035. يعني لاوتور هو 0.05 هو 0.35. يعني لاوتور كامل اللي هنا هو 35 سنتيم. واش فهمتوني دابا مزيان؟ هو 0.30 زائد 0.05 اللي هي 0.35، يعني اللي هي 35 سنتيم. يعني لا هوتور انا لقيت لا هوتور ديال السميله هو 35 سنتيم، والطول اللي هو لقيتو اللي هو متر فاصل 10، والعرض لقيتو اللي هو اللي هو متر فاصل 50. وبالتالي خرجت السؤال 5-3، وخرجت بالتالي لي ديمونسيون ديال السميل اللي غنخدم اللي عاطينها ليا في الامتحان الوطني 2019. ما عليناش. اول حاجه غنكملوا السؤال اللي بقى لينا 5-4 و 5-5 في الاخر. باش غنديروا هاد 5-5 راه طالبين لينا فيه لو شيما، يعني نرسم السميله بالحديد ديالها اللي خرج ليا، والشيما ديال البوطو رسم عاوتاني البوطو بالحديد ديالو اللي خرج ليا. وفي هذا السؤال 5-4 كيقول لك خرج لي الفراياج. يعني في الفيديو الجاي غنديروا الحديد ديال السميله. وكنقول لكم الله يجازيكم بخير، تابوناو معايا في لاشين، دعمونا الله يجازيكم بخير. يعني كنعطيكم كنديروا اللي في جهدنا وانتم ديروا اللي في جهدكم، وتابوناو معنا في لاشين ودعمونا وبارطاجيو في كاع لي جروب. وشكرا بزاف، شكرا بزاف.